شو يلي أخرك لهالدرجة هي؟ بصراحة أنا عادي. شيف، يلا لبس الطوق يلي عطيتك إياه لزوجتك. تعرفوا مين شفت؟ مين؟ جانجا. ومين هي؟ البنت يلي حكى لنا عنها مهراج وقت راح. رح تتزوج وجاية مع زوجها وعمها ليحتفلوا اليوم. عن جد؟ عم قول على سيرة الزواج، أنا عم قول لحالي نزوجهم مرة تانية. بس هن بعرف وين المشكلة. ماشي. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.